السلام عليكم، شلونكم الاعزاز؟ يابا وين خلصت العيد؟ وين؟ بالخيم محترقه كبيلك العباس. شوف هنا أنا عمي تقعد على النهار تشمس، شوف ظهرنا انترس تراب والخيم احترقت بالعباس. التحدي يقول انه انا اقدر اوصل ذاك النافوره، شوفوها، وذيك النافوره يا جماعة الخيار بالعباس تذب ثلج، ثلج مو مي. فهسه انا قاعد احمي، انا مستحمي، وان شاء الله نقدر نوصل. القران لعيونكم هاي النزله، بس سولفوا خلينا نشوف ندبرها يا علي الفحل. عمي لا عيونكم اذونا وفارقونا مسحوها بي. شوف شوف سبحان الله، جبل، هذا الجبل، هذا المي كله، شوفوا هذا المي خير رب العالمين. يما النافوره هذا خير رب العالمين كله، من يجي مياه الامطار والثلوج اللي تتخزن بالجبال، يعني الجبل يصير بيه ثلج وخيم محترقه ينزل. فاني هسه المي وين وصل لي؟ يعني اللي وصل للحزام، الطق جوا الحزام. عمي انت باع الحياة الطبيعية، انت تسبح وتسبح وياك بطه 6 سلندر، تخلص تقوم تاكلها، تختلف عليها. ماكو بالعالم هنا. هذا ابني وراي مطوف، المي مو غميج حلو. هسه مثل ما تشوف العالم هنا على البلاج، على البلاج، المي عبر الحزام وصل للداول. يعني تحدي يسحب هذا راح من العباس، ورطونا. هو 300 star مطيني، يعني 299، 300,000 متابع عندي مطيني 299 star. المي وين وصل؟ طبعا من الساعة قاعد هنا بالعباس، اقول ربي يعني ليش هسه لو بالعراق وهيك مي بارد ومجاني، يعني تيجي تطلب سيارتك من الصبح للتسعة بالليل ما حد يقول لك سلامو عليكم البارد. يعني ربي على الاقل مية باردة بهالصيف هذا القارص، العالم تقعد بالدعوة الكيدي. احنا هنا الدعوة very cold actually، يعني هو القران نسبه البرودة تحت الصفرين، والمي مو غميج، راح يوصل تقريبا هذا ابعد شيء. شوفوا يخرب بيتك يا علاوي فوق السرة. يبا هنا. How is the water there? Oh my God، تقول عقلي وقف. I'm in challenge, I have to be there. Oh my God، قلت له احنا بتحدي لازم نوصل لهناك. تقول انا عقلي وقف. متابعينا خاف طقنا فلاونزا الخنازير. يا العباس خيرك يا رب العالمين، هجلتونا قدام النافوره. المي وين وصل عمي؟ يا امير المؤمنين ادركنا بحق الحسين، ادركنا يا الله، ادركنا. المي يوقف العقل، يعني لا نزل على راسك الجمجمة تقبل والخيم تحترق. راح نوصل، هاك هاك خليكم وياها، خل ارجع على البنك. بعد المي وين وصل؟ يا كلام الله يا رب العالمين. يا المتابعين عمي 5000 like وصل. بابا حتموت. يقول لي بابا راح تموت والله عمي. شوف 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 شوف. طب وين وعلي؟ لا احنا شوي خلينا نسلم بالتليفون. يا الله يا الله يا طبعا هذا الفيديو ورا المي، ما ادري اكو صوت ماكو صوت. يا جماعة الخير يلا روح روح. بالقرآن يوقف عقلك، عقلك يوقف من البرد. يعني من الساعة اقول ربي على الاقل اعطيهم مية، هسه كهرباء ماكو، خيم محترقة، اعطيهم مية باردة. Go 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 go. واحد يركض انت طايح. يا ابوي يا ابوي نرجع الى ارض الوطن سالمين سالمين. فركم الكاميرا شوية. هنا يقول طب ويانا please I just come back. شوف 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 روح انت. طب يلا see how long you gonna stay there. Let me see for how long you can stay. يا علي احنا والله. وهذا قامت تشمر علينا يا العباس. what the hell. ثلج ثلج اخوان، ثلج عبارة عن قالب بالقران، مي الثلاجة مو مثله. هذا المي direct مال الثلج مايع وجاي جاي هنا. فنان قواطي البيره والدعاوي المحترقه. وصلنا سالمين غانمين الى ارض الوطن. I do the challenge. رحت وين رحت؟ جو يجينا عراقيين يسبحون بالماء البارد ثلج. ثلج عمي. طلعوا مطر، شافوا الماء، شافوا الماء شلون حسبح طلعوا. شيء هذا اتحداك توقف جوا 5 2 minute 2 minute، دقيقتين دقيقتين. 1 2 3 4 5 6. وميت هسه طبعا، بس ما يقدر ينسحب لان خليته امامكم. هذا المي هنا، هذا هنا الثلج على صوله يعني القالب. No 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 oh my God يابا، هو بلم شنو مضيعين ما تقول لي؟ باش يسوي حركات، باش ما يتفروتشي. شبيك شبيك؟ هو بلم بلم قتلت نفسك هو ب5 دولارات. هاي الكاميرا تنقعت. It's okay, no problem.